بسم الله على بركة الله. السلام عليكم ورحمة الله. قبل ما نبداو القصة كنحييكم من أعالي جبال الأطلس الكبير، تحياتي لكم أينما كنتم ومرحبا بكم في القناة ديالي. القصة اللي غنحكي لكم اليوم قصة ديال واحد الشاب قاصر في عمره 16 عام، سميتو عزيز، جنسية مغربية. الحلم ديالو أنه يحرق للدول الأوروبية، باغي يهاجر هجرة سرية، كيدير جميع المحاولات باش يمشي لإسبانيا. المحاولة الأولى أنه استطاع يمشي في الرموك، ولكن مع الأسف شدوه وطلقوا ليه لأنه باقي قصير. والمرة الثانية عاوتاني هاجر، بغى يهاجر في واحد الفلوكة وشدوه ورجعوه عاوتاني. المهم كيدير جميع المحاولات، مع الأسف ما بغاش تصدق ليه هاد الهجرة السرية. فيها خير.